جاي جاي جاي. حبيبتي لك شو صاير؟ بطني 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 عم يتقطع. قومي اشربي اشربي عصير، قومي اشربي ما بقدر ما بقدر ما بقدر. لك شو صاير معك؟ فهميني شو صاير معك؟ بطني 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 رح موت. لك من شو ليكوني اخذة برد برد اخذة برد؟ رح موت. ابصر هذيك الحرباية شو حاطط لي سم. شو هالحكي؟ حطت لي سم كاسة المي. لك مو معقولة. اخ يا ريتني متت ولا طلبت منك كاسة هالمي. شو شربتي مي؟ شو حاطط لك؟ بطني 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 رح موت رح موت رح موت. لك رح موت. لك شو هالبلوة هي؟ معقولة تكون حاطط لك شيء بالكاسة؟ ايه معقول معقول معقول. لك لا لا ما بتعملها وفاء، وفاء طيوبة بتحبك وفاء. لا تقول طيبة، ما في حدا طيب بهالايام. لك شو عم تحكي؟ ما بتعملها وفاء، رح اقوم جيب لك دكتور. لا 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 حبيبي. طيب اخذك على المستشفى؟ لا إيه شو مشفى ما مشفى. لا معناته رح اخبر الاسعاف. ها؟ لا شو اسعاف؟ لك بس مو على كيفك، بدي اعرف يكون معك تسمم. حبيبي حبيبي اهلا بطيب. الو الاسعاف، الله يرضى عليك، هون بيت سمير المحسن، ايه شارع 30. عندي مرتي الله عم تنبغص كثير، يمكن في تسمم. ايه على السريع، الله يسترك على السريع. يلا جاي الاسعاف. لا حبيبي هلا بطيب، هلا بخاف. لك شو هلا بخاف؟ إذا في تسمم بدنا نعرف شو في تسمم. يعني هلا بيبي ما اتصلت بالاسعاف وما بدك تحاسبها. لك شو ما بدي حاسبها؟ والله ايدها لقصة إذا حاطة شيء بالمي. ايه حبيبي بلا الاسعاف بلا الاسعاف، بدي الا حاسبها. وحياة عيونك إذا هي حطيت لك شيء بهالبيت ما بتقعد. حبيبي هي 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 اللي ناولتني كاسة المي، ما شربت شيء الصبح أنا. لك يا وفاء. تعي ما شفتي. تعالي شوف. شو حبيبي شو بك؟ شوفي شوفي. تعالي شوف شوفي. شوفي. احكي لي لشوف. شو حطيتي لها بقلب المي؟ أنا بدي أحط لها شيء بكاسة المي، إيش واخذة كل تفكيري، شو بدي فيها؟ شو صاير معها؟ عم تنبغص. شو دخلني صار ما معك تكون أخذة برد، تكون مبوظة طالعة تحممت وطلعت لبرا، يعني شو بيعرفني؟ لا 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 تحممت ولا أخذت برد ولا شيء، أصلا كنت حرامي حرامي. لك لهون بتصل معك تحطي لها شيء بالمي؟ لك والله رد يا ويلك من الله سام. لك ما بتخافي ربي؟ يا كذابة أنا بدي أحط لك شيء بكاسة المي؟ إيه بدك تحطي لي شيء بكاسة المي؟ شفتي شلون حبيبي؟ اي شايف صحيتي؟ يخرب بيتك يخرب بيتك، عم تكذبي كمان. لا بيبي لا لك الله يقبرني اياكي، الله يقبرني اياكي. لك راحت المخصى شوي، طول بالك علي بطني. راحت المخصى. شوف بدك تبليها؟ لك بدي ابليها، بطني بطني عم لك عم يوجعني. لعملك مين عندي انا؟ حربايات عندي بالبيت، حيايا. لك حيايا، لك تضربي منك لإلها، لك تضربي منك لإلها، لك شو اعمل فيكم؟ لك كذابين كمان، لك كمان كذابة وحيايا، كذابة وحيايا. هي اللي حطت السم، هي اللي لك الله لا يوفقك، لك الله لا يوفقك يا ابو المجد. كل ما بتصير مشكلة بتذكرها. الله لا يوفقك يا ابو المجد، لك تضربي منك لإلها. الله لا يوفقك يا ابو المجد، بعت لي حيايا على البيت، حيايا. لك ما عاد بدي اياكم، لك ما عاد بدي اياكم، ما عاد بدي اياكم. لك حبيبي انا شو دخلني؟ هي اللي كذابه، هي اكيد عم. بس وليه؟ انت كذابه. وليه كذابه؟ انت كذابه وليه؟ بس ليه انت كذابه؟ يا كذابه. حطيت لي سم. لك بس تضربي منك لإلها، لك الله يلعنكم، الله يلعنكم، لك ماني قاعد بالبيت، ماني قاعد بالبيت، ماني قاعد بالبيت. والله بدي الوجع اللي درته انا يا رب. ان شاء الله انت بتنزلي طول حياتك، ان شاء الله مفكرة انه هي الحركات رح تمرق علي، يعني بعرف انه ما رح تمرق علي بنوم، يعني انا رح اضل على قلبك وعلى قلبي، قد ما ساويتي وقد ما عملتي وقد ما وزيتي براسه، كذابه يا وسخة يا كذابه. انا وسخة، بس انت وسخة، انت وسخة، انت ما انت لك رجعنا، لك رجعنا، لك رجعنا مرة ثانية. انا بعرف دواكم، دواكم القتل يا كلاب انتو التنتين. العمى، لك العمى شو؟ لك شو بدي اعمل فيهم؟ شو بدي اعمل فيهم؟